مين بغنج الثاني اكثر؟ انا. كل الاخبار الجديدة اليوم مقلعه من عندكم. عم نستضيفكم سوا بمناسبة عيد الأب. في حب، ايه في حب. يعني مغرومة. ما مبين على وجهي؟ لازم كون أنا عم غني بالعرس. ردوا يا ولا عندي. حديث البلد. هذا البرنامج اللي نحن فيه عمل إبداعيا تغيير بفكرة الترفيه. الخميس 8:45 المساء على MTV. 1 million Intense, the new fragrance for men by Paco Rabanne.